اهلا وسهلا. عمار بحلته الجديدة، مو هو المصور. لا، عمار اعتزل تصوير مونتاج. عجب بس ثلاثة ولا الباقي على تبيكم سلام. خويا التزامات عندهم، عندنا واحد ان شاء الله الله يقومه بالسلامة، سوى عملية كان ما اشوف البعيد ظل ما اشوف القريب. إيه، سوى عملية وذاب ما ادري كم مليون، بس حتى يلبس نظارات شمسية. إيه. بس راوي شكله يلبس نظارات شمسية. وعندنا واحد كرر انشغالات عنده بالدولة واحد. عموما ترى هي هاي قصة حياتنا، ترى دائما نسوي تجمعات ويبقون عدد قليل. واحد شيء عادي يعني. اجى خطيه وشافنا تاخرنا فقال ما اقدر انتظر. واحد ما ادري بوين. واحد ما ادري بوين. واحد بالناصريه. واحد نساني. بالناصريه. تحياتي. لا هو 7 ما حكى من 11. سبب ابتعادكم عن السوشيال. نعم. الانشغال. هذا فقد الشغف. الواهس وفقدان الشغف. كان يوم يخلص احمد افكار. يعني بكل امانه فترة الكلية كانت عندنا اكو شعله مشتغله بينا كلتنا، وانا اكثر واحد طبعا، ويلا وخلنا نتجمع ويلا يا شباب vamos وما ادري شنو، بس بعدين دكتور عمار قدام الفلوس سبب الشغل. شنو الفلوس؟ يعني قصده يلتهي يشتغل ومراجعين طبعا. راح هي شنو فكرة، احنا شغلنا صار يعني واحد من يخلص شغل الاسنان بعد ما عنده واهس اي شيء، يعني انت تخلص خلينا نقول ورا 8 او ورا 9، زين ظهرك مشقوق خلقك طاير، زين فوق 11 مرة خلص ورا 8 شو الفكرة؟ احد الاعضاء يتصل. اي نعم، هسه هو حاليا عندك المباشر سبحان الله. طبعا مدير قطاع ابو الخصيب. مدير قطاع ابو الخصيب. دكتور حاليا انت بث مباشر هنا، تفضل. لا صدق شنو؟ مو استونا فقدناك فضاء حكيت رجلك انت. اي قول. صدق والله ما شوي ابن حلال. هل عايش على جفون احمد يلا كيفك بعد اخيرا لعبان نفس ابي حبايب. ها وكل هذا راح ينحل ان شاء الله. اكيد احنا راجعين. كل هذا ينحل ان شاء الله، تغيرت المشكلة والحل. لا بالاخير يعني نهاية لا يعني احنا كنا ما عندنا الشعلة انطفت فجبنا واحد مشعول. ايش على بهاتنا. واحد ابو شعله. انت لا جبت واحد ابو شعله، الافندي الجمعة الجاية يسافر، الافندي الثلاثاء يسافر، تبقى بس شعله. هاي انت بعد محتوى متفاعل. هو صاحبك هذا طلع صاحبك. عندكم بس انتم. المتابعين ينتظرون من عندكم، يسمعون اخباركم، يشوفون فيديوهاتكم، شنو تطلبون من عندهم مثل ما هم يطلبون من عندكم، وشنو تطمحون تقدمون لكم؟ والله جاي ان شاء الله. طمحه زين. خوش اشتغل هذا والله، اي خوش اشتغل. شوف بالنسبة للقادم على الصعيد المهني صراحة، يعني بصراحة للامانة احنا كلش اهملنا الموضوع. اقول لك وين اباوع انا ما متعود كاميرتين ثلاث. احنا كلش اهملنا الموضوع. بس راح تعبك في المونتاج، ظل روح ارجع. كلش اهملنا الموضوع بصراحة، ويعني وانتم دائما كل ما جاي نرجع فترة ما تفشلونا، ودائما يعني تفاعلكم يصير حلو، فقررنا انه نترك هذا الموضوع من عندنا، نخليه عند شخص او عند هيئة معينة هي تلزمه تكمله كله. استثمار العمري هي تلزمه وصلنا على مود نخلص من موضوع ماكو وقت وماكو واهس وانا ما فارغ، يعني شخص راح يتفرغ. فان شاء الله هالمرة صدق ترقب القادم، صدق هالمرة يعني. هاي على الصعيد الاعلامي، على الصعيد المهني، على الصعيد المهني ربما سنعلن قريبا. ربما سنعلن قريبا طبعا. لا والله يعني ربما سنعلن قريبا. نعطيكم امور عجيبة. على الصعيد المهني عادتنا بعدها موجودة وشغالة ونستقبلكم يوميا، وشغل توب وشغل هذا لا ما الحجز لا ما اريد. لا رقم الحجز راح نطلع من جو العيادة خلص. على الصعيد الشخصي راح تعرفوها بعدين. الصعيد الشخصي طبعا يعني بعدين قبل فترة السادس قادمة دائما تقدمون نصائح السادس قادم الامتحانات. السادس اوه هم اجت هاي الشلة التعبانة. بالنسبة للسادس عندنا مفاجاة كلش كبيرة لهم، بس رادلها شوي وقت جاي تنطبخ، واعتقد هم يعرفوها، المتابعين القديمين يعرفون كل زين عن شنو جاي نحكي. والله لو متابع فلا اصدق. لا المفروض هالمرة صدق يعني اكو شغله قديمة كنتوا دائما تطالبونا بيها، ما راح المح عليها نهائيا. قريبا ان شاء الله قريبا. والمراد المتابعين القديمين كلش ال OG كلش المفروض يعرفوه يكتبوه هسه بالتعليقات او whatever الفيديو وين، المفروض يعرفون كل زين شو راح نسوي. علاقات عن الموضوع، صناع محتوى مع بعضهم. استمر اخي استمر. ويانا قعدتكم حلوة. قاعدة وياكم حلوة، بس انا نام من وقت. تحياتي. الله. لو قدمتوا فيديوهات هاي المرة خلال التعليقات، الكل يتمنى انتم ما تنقطعون عن الاستمرار بالفيديوهات وبث المحتوى. نعم. واكيد كل الاطباء يقدمون محتوى طبي. شنو اللي يميزكم تحسون يخلي المتابعين يكونوا يتابعوكم ويتبعون اخباركم؟ ما راح نقدم محتوى طبي. كافي. صار تشبع بالريلزات بهالموضوع. ما راح نقدم هذا المحتوى الرتيب اللي اعتقد صار به تشبع كلش قوي بال social media. راح نرجع احنا اللي تعرفونا، احنا علاقاتنا امورنا، يعني هاي الشغلات القديمة اللي اختفت بسبب الشغل هي هاي راح ترجع. اما سوالف المحتوى الطبي فاعتقد هم اصلا شبعوا من عندها. يعني صار على مستوى تسويق شخصي مو تعال طلع لي انا اقول لك الشمر كان ما يقبل اصوره بدون مناظر واجيب له. ليش ما شال المناظر؟ تحياتنا الشمري. تحياتنا الشمري. كتبوا له الحمد لله على السلامة بالتعليقات. يا سلامه غير عمل. لا بس نظارات شمسية.